سقعت الباذنجان وبدون لحمة، خلونا نحضرها مع بعض. قبل ما نبدأ خلونا نسمي بسم الله ونصلي على النبي. يلا بينا. في البداية راح نقشر الباذنجان على شكل خطوط، بهذا الشكل. بعدين نقطعها إلى مكعبات بهذا الشكل وهذا الحجم. نحطها بمصفاية ونرش عليها الملح الخشن علشان نطلع المي اللي فيها. نشعل النار تحت المقلاية وبس سخن معانا الزيت ننزل حبات الباذنجان. وننتظر عليها لحتى تتحمر. وأول ما تحمرت معانا بهذا الشكل الجميل ننزلها على المصفاية علشان ننزل الزيت اللي فيه. وبنفس الزيت نقلي قرنين أو 3 من الفليفلة الحارة أو الباردة، هذا حسب الرغبة. طبعا ما تاخذ معانا وقت، تقريبا نصف دقيقة إلى دقيقة جاهزة حاليا. ننزلها على المصفاية. المقلاة على النار ننزل زيت زيتون، وقبل ما يسخن الزيت ننزل راس ثوم مهروس، وننزل عليه 2 أو 3 طماطم مقطعة مفرومة على الناعم، ونعطيها تقليبة على النار. راح نتركها شوي لحتى تتقلب الزيت. وأول ما تدبلت معانا الطماطم راح ننزل عليها طماطم مضروبة بالخلاط 2 طبعا مع شوية مي، ونقلبها. وراح نخليها على النار لحتى تتسبك. وأول ما تسبكت معانا ننزل ملعقة من معجون الطماطم اللي هو دبس البندورة ونقلبها. بعد تقريبا دقيقتين ننزل عليها 2 إلى 3 من الخل، واللي يعطيها ريحة حكاية، واللي يعطيها مزازة وطعم طيب عصير حبة ليمون، تقريبا نصف ملعقة من الملح طبعا، ونذوق إذا بحاجة ملح نزيدها، ونصف من الكزبرة، ونصف ملعقة من الكمون، ولا ننسى الفلفل الأسود سيد الموقف. ونقلب. ننزل حاليا الباذنجان، ولا ننسى الفليفلة المقلية، ونقلب كل المكونات مع بعض. المسقع جاهز، نسمي بسم الله ونذوق. الله، باذنجان مع الصلصة مع الطماطم حكاية. بسم الله. الله، خطيرة. وبالنسبة إلي أحلى ما فيها إنه تنأكل باردة، تريدها على الفطور، تريدها على الغداء، تريدها على العشاء، أكلة كل الأوقات. هاي وصفتنا اليوم، أتمنى تكون نالت على إعجابكم. لا تنسوني من دعمكم، الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة. تحياتي. وهاي المسقعة تبعنا، تفضلوا.